الاصل ديالو من بجعد، واش صيفط ليه message ولا لا. وفي نفس الوقت تتعاودي تتصلي بيا، يمكن عندك مشكل في النمرة بالضبط. النمرة ما خديتهاش باش نعاود نتواصل معاك. المهم اختي تتعاودي تصوني ليا. يمكن هاد الولد مصيفط لي ال audio، ولكن مزيان انك قلتي لي عليه، يقدر هو تا هو الاتصال ديالو ما كيوصلنيش ولا شي حاجة. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف اختي، بخير؟ لاباس لاباس الحمد لله. خويا بغيتي تشارك في البرنامج؟ مرحبا. وشير مبروك. علينا وعليك، ربي يخليك. بغيتي أنا عمري اختي باغي نتزوج. مرحبا. قولي غير سميتك ومنين بلاصة وشحال عندك من سنة وشحال بغيتي السن ديال البنت، واش فايت منك مجوج؟ لا مازال ما مزوج. السن 31 سنة. ومنين بلاصة؟ ونواحي الصويره. النواحي ديال الصويره. هي بغيت شي دريه تكون ديك 20 22، ماشي مشكل. من 20 حتى 22 سنة. وسميتك اخويا؟ هشام. هشام من نواحي ديال الصويره، عندك 31 سنة وبغيتي البنت من 20 حتى 22 سنة. وهاد البنت منين بغيتيها بالضبط، منين بلاصة؟ من ما بانت الله يبارك. لا بالنسبة لك، غير حدد لي خويا المدن. حتى لا كانت مع تواصلت معايا البنت وداكشي، بعض المرات ما كاينش اتصال نقدر انا نتواصل معاك اخويا. ايه من ما كانت من البلاد ولا عادي. من نواحي ديال الصويره. ايه. مهم من نواحي ديال الصويره تكون قريبه لك احسن. ايه داكشي. واخا هشام. المهم البنات، هشام من نواحي ديال الصويره 31 سنة، كيبحث على بنت الزواج من 20 حتى 22 سنة، وهاد البنت انها تكون من نواحي ديال الصويره. هشام من لا مرحبا هشام. المهم هشام انا دوزتك اخويا، وتا لا اتصلت بيا شي بنت وكان هاد السن هذا ديال اللي قلتي حتى وكان عند هذاك البنت، اكيد غنتواصل معاك اخويا في الواتساب ونقول لك المعلومات على البنت ولا زعما سميتو. مرحبا. صافي. المهم البنات، هشام من نواحي ديال صويره 31 سنة، كيبحث على بنت الزواج من 20 حتى 22 سنة، وهاد البنت انها تكون من نواحي ديال صويره. الو. الو السلام عليكم. السلام. الو السلام اختي. عليكم السلام اخويا. خويا كنسمعك، ممكن الصوت؟ الو. دابا كنسمعك. بغيتي تشارك في البرنامج؟ مرحبا. لا راه شاركت انا بحال شاركت غير دابا. الدري اللي قالك سميتو عمر و عرفت عمر من صويره اللي عنده 22 سنة. مهم عمر راني دوزتك اخويا. الا كانت شي بنت اتصلت بيا من المنطقة اللي بغيتي حتى وداكشي غنتواصل معاك اخويا في الواتساب. خديت النمرة ديالك عمر، راه كانت قطع اتصال. عقلت عليك. الو. اختي مرحبا. مرحبا. قيتك مع شي حد؟ ماشي مشكل. بحال دابا اللي بغيت نقول لك اختي، بحال دابا شي ولد كوني زعما هذا جواج اختي، واش فهمتي؟ حتى البان اللي كيناسبك وداكشي والسن ديالو كيناسبك، في نفس الوقت المدينة كتناسبك وداكشي، مرحبا تواصلي معايا صافي. حيت بعض المرات كيكون واحد داخل يقدر ما يكونش داخل. انا بالنسبة لي وليت كناخذ مدن وداكشي باش نتواصل مع الناس على حسب هادشي اللي لا هذاك الساعة ما كنتش كناخذ المدن اللي بغاو وداكشي. اما لا كان شي ولد مع تواصل معايا وداكشي ماشي من 40 حتى 50 سنة. مرحبا اختي. واخا. مرحبا. لا انا بالنسبة لي قولي معلومات عليك وداكشي باش انا الولد مني كيتواصل معايا على ود الزواج من طبيعة الحال اكيد كنقول ليه هاد البنت سميتها سهام من قنيطره، شحال عندها من سنة، واش فايت منها مجوجه ولا لا. هذاك الولد مني كيقول لي مرحبا اختي، بغيت نتواصل مع هاد البنت، نفس الحاجة اللي باغي هو. هذيك الساعة اكيد كنبارطاجي النمرة ديالك وتواصلي انت وياه وان شاء الله يكون خير. قولي يا اختي. اهم. لا، لا، شوفي، أنا والله الدريات أنا ما عنديش فرق بيناتكم نهائيًا، واش فهمتي أختي؟ أنا زعما أن يكون شي ولد زعما في السن اللي بغيتي وداك الشي، أنا ما عنديش مشكل، غير قولي لي وداك الشي غنتواصل معاه، وأكيد هاديك الساعة راه هو في العلم ديالو أن هاد الشي راه كيكون برنامج راه على حساب سميتو، سمعتي أختي؟ سمعتي؟ ماشي زعما اللي كندوزهم في ال live كتسمعيهم، سمعتي أختي؟ قولي لي سميتك؟ نهيلة منين؟ من الرباط. شحال عندك من سنة أختي؟ 30 سنة. وشحال بغيتي السن؟ من 40 حتى ل50 سنة. مرحبا. سولت عليه واحد البنت عندها 42 سنة، باقا ما عطيتوش حتى النمرة وباقي مصيفطش لي audio. كان عندي اختي مشكل في الواتساب، حتى الناس اللي دوزت البارح ما دوزتهمش، والبارح ما دوزتهمش، واللي ديال البارح ما دوزتهم، كان عندي مشكل في الواتساب. لا لاحظتي راه من كنتي كتصلي بيا في الواتساب ما كانش كيطلع، لا ما كانش كيشد اتصال نهائيا. نهيله، لا كنجاوب لا كنجاوب في الواتساب، كنجاوب في النمرة العاديه. هضرتي لي على هذاك الدري اللي اتصل البارح، محمد من الرشيديه. سولت عليه واحد البنت، خديجة من هذيك البلاصة ما عرفتش، من واحد ديال فاس، قرية با محمد، با محمد بحال هاد السمية هاد. المهم اختي هاد الولد راه داز. نهيله كنسمعك اختي. نهيله قلتي لي عندك 30 سنة وبغيتي الزوج من 40 حتى ل50 سنة، مطلقه. مرحبا اختي. يكون في المدينة. ومنين بغيتي المدينة اللي بغيتي؟ منين ما كان ما عندكش مشكل. مرحبا واخا. نهيله ما تقطعيش، ناخذ اختي نمرتك. يكون في المغرب. واخا اختي نهيله ما تقطعيش، ناخذ الواتساب. عندك هاد النمرة فيها الواتساب. الو. مرحبا. لا لا ما نساكش. نهيله والله ما عندي مشكل، انا ندوز اختي دابا، وفي نفس الوقت نهيله قولي لي هاد النمرة فيها الواتساب. صافي. المهم مرحبا، نتواصل مع اختي في الواتساب لا كان شي ولد مع ماشي مشكل. المهم انك قلتي من اي مدينة ما عندكش مشكل، ما محد ما يكون هذاك الشيء اللي كاين. صافي اختي مرحبا. يكون مطلق ولا ارمل ما عندكش مشكل، هذاك الشيء اللي كاين اختي. والله ملي غتهلاي في ولادو راه من طبيعة الحال. ان شاء الله اختي. بصح هادشي ما الزواج ما فيش مقابل صراحة، الواحد كيتساعد مع بعضياتهم وصافي. صافي واخا اختي نهيله مرحبا. لا صافي كوني هاني، صافي حتى الا كنتي تفرجي في ال live وبان لك شي ولد مناسبك، هذا زواج نهيله، ماشي كنقولوا شي حاجة ما شنو. الا بان لك مناسبك شي ولد، في السن اللي بغيتي، انك عندك غير 30 سنة وبغيتي شي ولد انه يكون عنده من 40 سنة حتى 50 سنة، بمعنى الواحد راه باغي غير استقرار وباغي غير وهادشي اللي كاين. صافي اختي مرحبا. مهم نهيلة من الرباط، 30 سنة، مطلقة، عندها وليد، كتبحث على زوج من 40 حتى 50 سنة، وهاد الزوج منين ما كان، من اي مدينة، من اي بلاصة، ما يكونش برا البلاد ويكون في المدينة بالضبط، ويكون مطلق او ارمل او عنده وليدات، ما عندهاش مشكل. قالت لك بالنسبة لي الا كان عنده حتى الوليدات نديرهم بحال وليداتي، ما عنديش مشكل. مهم نهيلة من الرباط، 30 سنة، مطلقة، عندها وليد، كتبحث على زوج من 40 حتى 50 سنة، وهذا الزوج أنه يكون مطلق أو أرمل أو عنده وليدات ما عندهاش مشكل، مهم أنه يكون عايش في المدينة. ألو. ألو السلام. ألو خويا. لاباس ربي يخليك، لاباس. بغيتي تشارك في البرنامج؟ مرحبا. دابا تواصلتي معايا؟